وما زال الأجواء خاصة بال off-road، رح نجرب النيسان نافارا بيك اب. موتور شو هالأحد الساعة 6 على ال MTV.